إلهي وقد أفنيت عمري في شرة السهو في شرة السهو عام وأبليت شبابي في سكرة التباعد من إلهي فلم أستيقظ أيام اغتراري بك وركوني إلى سبيل سخطك إلهي وأنا عبدك وابن عبدك قائم بين يديك متوسلا بكرمك إليك إلهي أنا عبد أتنصل إليك مما كنت أواجهك به من قلة استحيائي من نظرك لكرمك إلهي لم يكن لي حول فأنتقل به عن معصيتك إلا في وقت أيقظتني لمحبتك وكما أردت أن أكون كنت فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلة عن إلهي انظر إلي نظر من ناديته فأجابك واستعملته بمعونتك فأطاعك يا قريبا لا يبعد عن المغتر به ويا جوادا لا يبخل عمن رجا ثوابا إلهي هب لي قلبا يدنيه منك شوقا ولسانا يرفع إليك صدقا ونظرا ومن لاذى بك غير مخذول ومن أقبلت عليه غير مملوك إلهي إن من انتهجا بك لمستجير وإن من اعتصما بك لمستجير وقد لذت بك يا إلهي فلا تخيب ظني من رحمتك ولا تحجبني عن رحمتك.